عليكم الاخوان باش تشوفوا القوة ديال هذا الزلزال اللي ضرب هذه المنطقة هذه. شوفوا الحجر اللي طاح، شوفوا الحجر. سلام، شوف هذا الشيء راه طاح. كانت الطريق هذه كانت مسدوده، هاد الطريق كانت مسدوده. شوفوا شنو اللي طاح. شوفوا هذا الحجر قداش، شوفوا الحجر قداش، شوفوا هذا الحجر قداش، هاد الصخرة قداش. هاد الطريق كانت مسدوده، 30 متر ولا 40 متر فيها كانت مسدودة كلها بلا حجر. شفتوا الجبل هذا راه خطر، هذا الجبل راه باقي كيشكل خطر. شوف هذا الجبل راه باقي كيشكل خطر. هذا راه اي وقت يقدر يطيح، اي وقت. بالسلامه. شوف شوفوا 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 هذا الحجر قداش. شوفوا راه حابسها شي حاجة قليله تما. شوفوا شوفوا هنا، من هنا يبان لكم راه كان هذا الجبل واقف كامل واحد، راه تسلت من هذا، تسلت من هذا. هو ديال هذا الزلزال هذا راه الصخر تزعزع. اما شوف هنا الناس يعني كاع خارجين تا هما من الديور، وكاين الديور اللي طايحين، وكاين الديور اللي مشقوقين، وكاين يعني هنا كاين اثر، يعني كاين يعني ماشي بحال هادوك، كاين فرق كبير بزاف. والطرقان يلاه تحلو هنا، باقي ما استافدوش الناس، وما غايدوش غير هو وهو لتما، ماشي من ولا يدوز لتما. خص يكون عندك الحديث صحيح وتكون صبار. وشحال من واحد كيمشي حتى كيقربك ويقول لشي واحد انا حط لكم هنا الله يرحم الوالدين، ما تقدرش تزيد صح. راه مشينا كنمشيو في الطريق تقنطنا. الله يرحم والديكم انتم، حنا غير تسخرنا، جزاكم الله عنا خير الجزاء. هذا الخير اللي درتو الله يجعله في ميزان حسناتكم، الله يفتح لنا ولكم ابواب الخير والتيسير، ويغلق عنا وعنكم ابواب الشر والتعسير، ويسترنا وإياكم فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. نسأل الله العلي القدير أن يوفقنا وإياكم للخير، نسأل الله العلي القدير أن يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب اللهم ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب اللهم صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. هذا الخير اللي درتو، وهذاك الجرة، وهذيك التمارة، وهذاك العصب اللي تعصبتو البارح، وشحال ديال الجرة ما شاء الله، الله يجعل لكم إن شاء الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أراد الله بقلب سليم. الله يجعل لكم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، الله يجعل لكم في الصراط إن شاء الله ينفعكم إن شاء الله، الله يرزقكم الجنة الفردوس، الله يبارك لكم في الرزق ديالكم، والله ييسر لكم. السلام عليكم الإخوان والأخوات، كنعرضوا عليكم هذا الفيديو باش تعرفوا بأن المساعدة ديالكم والمساهمة ديالكم راه وصلت الناس كيستحقوها، لأن راس مالنا حنا هو المصداقية ديالنا معاكم، وراه كنشكركم على الثقة اللي كديروها فينا. قبل ما توقع هذه الكارثة شاركتوا معنا في جمعية متطوعين بلا حدود في القوافل التضامنية الإنسانية اللي كنديروها لهاد الساكنين ديال هاد المناطق الجبلية، راه كلشي شفتوهم في الساكنين. داكشي علاش كنديروا عندهم قوافل إنسانية كل عام في فصل الربيع والشتاء والثلج والبرد. راه كنشكركم على الثقة اللي كديروا فينا، وشفتوا الدعاء ديال السيد راه ورد في الفيديو على أنه تيدعيو معكم السيد، لأنه هو اللي تيعينوه الناس ديال الدوار بأنه يهضر بسميتهم، لأنهم تيحترموه. راهم شفتوا الدعاء اللي دعاو معكم، وهذا غير جزء من الدعوات اللي كيدعاو معكم. حنا بدورنا راه تندعيو معكم وكنشكركم على التعاون ديالكم والثقة اللي كديروها فينا. الحمد لله هاد الإعانة راه مشات للنواحي ديال شيشاوة، والمرة الجاية إن شاء الله غالبا السبت راه إن شاء الله غادي نكونوا في جماعة ديال إيغيل اللي هي فايت مشينا في 2019 و 2021، وكاين بعض الدواوير مستهدفين تما، وراه مازال محتاجين الخيام والميكا والوسائل اللوجستية، لأنهم مساكن مواد غذائية بداو كيتوسطوا بها، ولكن بالنسبة للمأوى راه باقي مكرفسين في المأوى. غادي نحاولوا نشوفوا لهم الخيام، ونحاولوا نشوفوا لهم مولد كهربائي، ونشوفوا لهم بروجيكتورات تيخدموا بالطاقة الشمسية باش يضويو على التجمع المخيم اللي مجمعين فيه هما في جنب الدوار. هذاك البروجيكتور تيخدم بالطاقة الشمسية بنهار تيتشارجا وبالليل غيضوي عليهم إن شاء الله. الله يجزيكم بالخير الإخوان والأخوات سواء داخل المغرب أو خارجه. نزل الأسفي الله يجزيهم خير ديما كيتيقوا فينا، زملاء العمل بمكتب الشرف فوسفات بغض النظر عن الصفة والانتماء، ولكن دائما كيتيقوا فينا وكيساهموا معنا وتيعرفونا. لذلك نتمنى نكونوا حسن الظن ديالكم والله يتقبل منكم جميعا دون استثناء.